كتب مصعب صالح فقال: لي موطن أعطيته الحب الكبير فآذني، وغرست فيه القلب لم يبق الجوى من ساكن. ناديته ما لان لي شد المدى من جانبي، وغدا كغيم عابر يرنو لوجهي عاتبي. هل ضاق صدرك بالذي كنا نفيض من الحنين؟ يا سلام. أم أن عهد الدفء قد ولى مع الزمن الدفين. لي موطن ما عاد يسأل عن خطايا التائه، وأنا الذي من بعده ما زلت أحضن ذاكرة. من أين أبدأ والحنين يلوح في وجهي الطويل، كالعطر ينزف من بقايا وردتين على السبيل. كم كنت أؤمن أن فيك القلب والظل الأمين، فإذا بك الصمت المريب، وها أنا صوت سجين. لي موطن لكنه ما عاد موطن عاشق، صار الخراب وصار غفرا بعد حب دافق. فكتبت بالدمع العتيق على جدار الغربة، وكتبت بالدمع العتيق على جدار القربة: من فيك يروي النبض، من يحيي رماد التربة. يا أيها السودان هل من عودتي؟ قد ضاق صبري في بلاد غربتي، اشتقت للخرطوم حيث تشكلت بري بعمق هويتي. أشتاق موطني والشوق في قلبي يهيئ رحلتي. قد أن صدري بالأذى، وها أنا أعلنت من أعماقي: عودتي عودتي.